السلام عليكم، شخباركم؟ معكم قيس وقناة قيس جيمر the من لعبة ماينكرافت يا صديقي. واليوم تحديث منتظر، تحديث كل الناس سوت عليه فيديو كلها وبس انا ما سويت عليه فيديو. فالمهم، والتحديث كل الناس تنتظره، يعني فاسف على القطعة اللي تقريبا شهر، 3 اسابيع. فالمهم، ان شاء الله نرجع لكم رجعة قوية، وراح يكون رابط التحديث بال description وبالوصف، بصندوق الوصف. هذا التحديث 1.2.0.2. فالمهم يا اصدقائي، نروح بالبداية على ال setting، نشوفكم ايش ضافوا هنا. ما ضافوا اي شيء. لحظة، رجع. okay، 42. okay، ذن بعد الاشياء بضافوا يمكن بالفيديو. هاي ذن اشياء صراحة ما اعرف وين وليش اكذب عليكم. فالمهم، اللغة ما ضافوا العربية. okay، لا، ضافوا بعد لغات جديدة، ثلاثة من اثنين. فالمهم يا اصدقائي، سنطب لكم عالم جديد، ويلا let's go. يلا خلينا نشوفكم الاضافات وكل شي سووا شركة مايكروسوفت سوا. okay، هاي هنا هسه اقول لكم عليه، هاي الرتبة، يعني مثلا انا بال server، مثلا انا عليها شو اسمه التاج، مثلا الوياي بال server شلون ترقية او هاي، حتى مثلا هاي او اوخر من الرتبة او هاي. فالمهم، فهمتوا قصدي يا شباب. فشوفوا هاي اللي كانت بديك ما تطلع 2016، ما شنو within create world. فالمهم يا اصدقائي، خلينا نشوفكم الشكل ال inventory الجديد يا حبيبي يا حبيبي. شوف، اول شغلة يا حبيبي ضافوها، هي كل الناس منتظرته، كل الناس تعبت. okay، الزجاج الملون، واخيرا. هاي الزجاج، هنا الزجاج، هنا الزجاج. okay، بس لحظة، اكتب لكم الزجاج هذا. okay يا شباب، مثل ما جاي تشوفون، هاي الزجاج الملون، وهذا ومثل ما جاي تلاحظون هنا على اليسار جاي تشوفون هاي skin اليكس. okay، وهنا هذا البرتقالي، وهنا هذا ال blue، وهنا ال green، وهنا ال cyan، yep ال cyan، وفوق قال هذا شو اسمه ال blue، light blue. okay، وهذا ال red، وهذا شو اسمه اللون اللي اموت عليه، هذا اسمه ال light green. لا، مو هو، ايه هو، والابيض. مثل ما جاي تشوفون كل انواع. وننتقل على شغلة ثانية يا حبيبي، وهي هم المنتظرة يا حبيبي، كلش منتظرة هاي الشغلة، اللي هي ال armor stand. فمثل ما جاي تشوفون يا اصدقاء، ال armor stand شغلة المنتظرة كلش. فاتوقع ايش تقدر، yep، تقدر تحركها. okay، شنو؟ شوف شوف شوف، اتوقع تقدر تسوي بيها داب. okay، حلو. هسه نشوفكم ان شلون يلبس الدروع. okay، لحظة، هيك. okay شباب، هسه خلينا نشوفكم نجيب دروع. هاي غيروها، مثلا jumper box. jumper box شنو؟ yep، وهو هذا shulker box اقصد. هاي هيك سووا الالوان مالت الصندوق، ذنك ثلاث صناديق، ال envelope 52، وهنا هذا شو اسمه هو jukebox. هاي هنا يعلمك على اليمين، شوفوا هنا مثلا تحط ثمان خشبايات وسبع خشبايات وال diamond بالنص. مثلا خليني اشغل لكم اياه قدامكم، شوفوا قدامكم. لحظة بس، يلا، شنو هاي؟ music شنو؟ okay، فان شاء الله ننزل لكم شرح. ليش ما جاي يصير هيك؟ فالمهم، ان شاء الله ننزل لكم شرح شنو هاي. ف okay، قناة راح تكون نص شروحات ونص يعني سلاسل وهاي. فالمهم، هاي هنا مال الأسرة الملونة. okay، بعد نشوفكم. okay، الشي هذا الهم. هم ناس تريد منتظرته. هذا شوفوه قدامكم هذا الكتاب، اذا تريد مثلا تفتحه تدوس هيك يعني على الشاشة قوي ينفتح. هنا مثلا تكتب لأصدقائك او تقول له مثلا ابني لي هذا الشي، هاي هيك ابني لي اياها، هاي تدزه okay بكيس جيمر. انكتب اتوقع. اي هاي هسه اذا تفتح الكتاب، هاي الكتاب راح تلقاها. فالمهم يا اصدقائي، هاي هنا اهم شي المنتظر اللي هاي شو اسمه الالعاب النارية. لا انا اذا تريد تبارك صديقك وصل 50,000، 100,000 مشترك، هاي. والشي المنتظر الثاني يا حبيبي البانرات او ايش يسمونه، والمهم البانرات. فان شاء الله راح نسوي لكم حلقة على البانرات، شلون تصمم الاعلام او الحرف او هذني الشغلات. فالمهم يا اصدقائي، وهاي طبعا تريد تلون هذا اسمه ذني، هاي يطلع لك gunpowder وهاي الحمراء مثلا. خلينا نسوي لكم قدامكم على السريع. لحظة، بتجيب هذا وجيب مثلا صعادة black، okay، ونجيب هاي gunpowder. وين راح؟ okay، وين راح هذا؟ okay، fuck you. لحظة، ادور لكم عليه، ادور لكم عليه. هذا جيب crafting، وين ال crafting؟ والله هو شلون؟ لحظة، نسيت. هيج، okay، ورقة، ورقة، وين الورقة؟ okay، هاي الورقة. okay شباب، نحط ال crafting، نحط، يلا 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 يلا. okay، نحط الورقة هنا، والهاي اتوقع هنا، وهاي اتوقع هنا. okay، هاي ال red، شوفوا هاي شنو. لحظة، مثل ما شفت قدامكم. فهسه يا شباب اشوفكم بعد شغلة، بعد عندنا لحظة، هاي الشغلة الناس هم منتظرتها وكل شي. هاي الشغلة كل الناس تموت عليها، اللي هو شنو؟ يلا حزروا حزروا، يلا من 1 ل5 تكتبونا بالتعليقات. 1، 2، 3، 4، 5. الببغاء يا حبيبي، يا هلا يا هلا يا هلا. خلنا نصعد على كتفنا. لحظة، ايش؟ يلا، الله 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 عليك. اوه، هذا الاحمر، الاحمر صعد الله. خلنا شو اسمه، اي هنا هاي مثلا وياك اصدقائك بال server، تقدر هنا مثلا تدوس عليهم وتنزل مثلا رتبة، صعدهم. المهم مثل الجيش. okay، هسه وين نروح؟ نروح هنا. يا هلا يا هلا، شوف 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 يا عمري يا عمري. okay يا عمري، شوف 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 البغبغاوات. بس اذا تطلع هيك، شوف مثلا، بس اذا هيك تموت بقى. okay، ذنيته. فالمهم وننتقل على الشغلة الرابعة، الخامسة، نشوف يا بعد. okay، بعد يجوز بعد. لحظة لحظة، نشوف. لحظة لحظة، منا yep. شوفكم هذا الدروع، غير هاي مال الدروع. شوفوا، مثلا هيك مو جلد، هاي نريدها diamond، نريد chest plate، هاي هيج هاي هيج هاي هيج. شوفوا، ناخذ بس هاي، بس هاي، بس هاي، ونسوي هيج وهيج هيج وهيج، نقفلهن. مثلا هسه ناخذ سيف diamond، نحط ال armor stand داب داب يا حبيبي. okay، جيب هذا وجيب هذا، جيب هذا وجيب هذا وجيب هذا. okay. شنو؟ okay، حط لي يا حبيبي. okay و okay يا حبيبي. الله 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 الله، ليه هنا داب داب يا حبيبي داب. الله يا الداب، الله عليك. بشيل السيف، شلون نشيل السيف؟ ما اعرف. فالمهم يا شباب، شوفوا، الله عليك، ننزل لكم armor stand واحد ثاني ونشوفكم شلون راح يصير الداب. شوف، لا مو هيك، ما اتوقع. الله، الداب هيك. الله عليك يا الداب يا حبيبي، يا الداب. فالمهم يا اصدقائي، فمثل ما جاي تشوفون، فافتهمتوا الشرح وفهمتوا كل شيء يا اصدقائي. فالمهم هسه خلينا نشوفكم بعد ال inventory الشغلات. المهم مريتكم توصلون 50 مشترك بأسرع وقت يا صديقي، راح أكون أنا عمكم واحد، شو اسمه، أنا اشترك بقناته، ويلا بس دعمونا انتو شوية. والمهم يا أصدقائي، okay، هاي اليد الثانية بعدنا كل شي ما نقدر نحط فيها. مثلا هاي، شوفوا، ما نقدر. okay، سيف ما نقدر. okay، بعد شو نسوي؟ اتوقع بعد ماكو شغلات. نشوف الوحوش، كل شي ما ضافوا لان الوحوش ورجعوا هذا الوحش طبعا من ذاك. لا مو هذا، وين اختفى؟ اي هذا ال husk، zombie husk اتوقع هذا. صراحة وينه؟ شو ما جاي اشوفه. لا مو هذا، مو هذا، هذا zombie ال husk رجعوا يمكن من ذاك التحديث، مو هذا، قبله وقبله اتوقع شالوه. yep، ايش تكون بياضته مثله، اتوقع شالوه يا اصدقائي. Blaze، لا اتوقع شالوه. فالمهم شالوه ما شالوه. فالمهم يا اصدقائي، خلينا ننهي المقطع هسه. لحظة بس، لحظة، خلينا نسوي. فهاي قامت تطلع على السريع. Okay، تعالوا اركبوا اركب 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 لك اركب. فالمهم يا اصدقائي، ولينا وصلنا هذا المقطع يا صديق. فاذا عجبك المقطع تصفقنا ب like وتشترك بالقناة اذا انت ما كنت مشترك، وصير من جيش قيس جيمر. لين وصلنا نهاية المقطع، فتصفقنا ب like وتشترك بالقناة. السلام عليكم.